السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ صيبت واحد الكيكه غير بالما، جات مفشفشه وغزاله ومشيت كليتها في الطبيعه. غنوريكم الطريقه كيفاش صيبت الكيكه. اول حاجه غادي ناخذ 3 ديال البيضات، ضروري يكونوا بحراره المطبخ. غادي نديروهم في شي بول، نديروا عليهم قبيصه ديال الملحه لتصحيح الذوق، نكهه ديال الفا ولا اي نكهه كتفضلوا، ولا ديروا غير قشور ديال الحامض، كاس الا ربع ديال السكر، والخل كنديروا واحد معلقه صغيره. هاد الخل هذا بحال اللي كديروا محسن الكيك، محسن طبيعي. غادي نخلطوا مزيان داك البيض والسكر حتى يذوب لينا داك السكر ويتفتح لينا اللون د البيض من اصفر الى ابيض كيف ما كتشوفوا. نص كاس ديال الزيت نضيفوه ونخلطوا، ما كثرتش الزيت. من بعد غادي نضيفوا كاس وربع ديال الماء يكون دافي، ضروري تكونوا دفيتوه عاد ضيفوه على الكيكه ديالكم. ضفت الكاس الاول وليت زيت داك 4 كاس وخلطت مزيان. من بعد غادي نضيف الدقيق انا هنايا درت 2 كيسان ونص. غادي نخلي لكم اسفل الفيديو المقادير بالكاس وبالغرام بالنسبه للناس اللي كيبغيو الغرام. غنديروا مع داك الكاس الاول ديال الدقيق 2 ساشيات ديال خميره الحلويات، ضروري نغربلوهم، ضروري ما تضيفوش دقيق دقه واحده، شويه بشويه حتى تحصلوا على القوام المناسب. ضفت الكاس الاول، من بعد غادي نضيف الكاس الثاني وغادي نخلط. من بعد بانت ليا مازال شويه خفيفه، زدت هذاك نص كاس. كيك بسيط يومي واقتصادي وكيجي مفشفش وغزال. اهم حاجه هي انكم تطلعوا البيض في الاول مزيان تيتفتح اللون ديالو ويذوب داك السكر، عاد ضيفوا باقي المكونات. وليت زدت داك نص كاس وغربلته، خلطت مزيان. انا نوريكم القوام ديالو كيفاش خاصو يكون. فاش تهزوا الفوي بحال هكا يبقى يطلق داك الخيط طويل ما كيتقطعش، تما عرفوا بلي القوام هو هذاك. من بعد خديت هاد المول هذا دهنته بشويه ديال الزيت وشويه ديال الدقيق باش غادي ندخلها للفران، وهزوا يديكم الفوق باش تدخلوا ما امكن كميه الهواء للكيك باش تجيكم مفشفشه. وبالنسبه للتزيين غادي تزينوا باللي متوفر عندكم. انا هنايا قطعت شويه ديال الفريز طريفات صغيورين ودرتهم من الفوق. نتوما تقدروا ديروا اي نوع د الفواكه عندكم، تقدروا ديروا اي نوع د المكسرات، الزبيب، اللوز، الزنجلان، القرقاع، لاكاجو. مهم غادي ندخلوها للفران، غادي نشعلوها من الاسفل فقط على 150 درجه. شوفوا فين طلعت انايا الشبكه، ومنين غادي طيب لينا من التحت غادي نشعلوها من الفوق باش تحمر. ما تحلوش على الكيك نهائيا حتى تشوفوا الريحه عطات في الدار ديال الكيك، عاد ديك الساعه حلوا عليه. فاش تشوفوا الريحه عطات تعرفوا باللي الكيك ديالكم راه طاب. هي هذه الكيكه ديالنا، انا نقسمها معكم باش تشوفوها من الداخل كيفاش جات مفشفشه. المهم اخوتي البساطه هي اهم حاجه. وهاد الكيك هذا خليوه معتمد عندكم بلا ما ديروا الحليب. دابا الحليب زاد في الثمن، كلشي زاد في الثمن، غير بالما راها كتجي نفس المذاق وكتجي بحال الماء بحال الحليب. الدخان مازال طالع منها، مازال سخونه مزروبه فوقاش نقسمها، حيت كنت مزروبه كان خاصني نخرج، كان خاصني ضروري نقسمها باش تبرد. ها نتوما شوفوا الشكل ديالها اسفنجيه ومفشفشه وطالعه. وتداك الفريز عطاها واحد المذاق زوين. المهم انا درتها على هاد الجهه وليت قلبتها على الجهه الاخرى باش نوريكم الشكل ديالها من التحت كيفاش جات. المهم راه من الفوق ومن التحت بجوج بها جات زوينه. شوفوا يا خوتي الدخاخن.
المهم قسمتها وخليتها تبرد باش نقدر نديرها في الطاسه. ومشيت عمرت اتاي بالشبايه حبيبه ودرته في الترموس باش يبقى شاد ليا السخونيه. بقى شاد ليا السخونيه النهار كامل، وحيت انا مشيت في الطريق طويله بزاف باش ما يتكفحش ليا، شديت الترموس مزيان صافي ودرت داكشي اللي غادي نحتاج في واحد الشوينطه. ومشينا باش ناكلوها في الطبيعه. وبقيت غادا واحد المسافه طويله على رجلي، تقريبا واحد 7 كيلومتر في الالي و7 في الروتور. كان الجو زوين بزاف بزاف، لعبنا كره، بروفيتينا الجو ديال الربيع، الريحه ديال الربيع، الشميشه، الخضوريه. المهم كان الجو زوين بزاف، والبساطه هي اهم حاجه. الواحد يقدر يخرج يبدل الجو واخا ما عندوش، واخا الامكانيات ضعيفه. المهم الواحد ضروري خصو يدير بحال هاد الخريجات باش يخوي فين يجي عاوتاني داكشي الاخر كيف ما كنقولوا. المهم كليت الكيكه ديالي، كليتها مع اتاي، وكانت الدنيا عامره بزاف بزاف بزاف. كان الزحام بالسيف باش لقيت داك الشجيره جلست من تحت منها. شنو ما شوفوا شحال ديال الطوموبيلات ما شاء الله. يعني الناس كلشي في الويكاند كيبغيو يهربوا للطبيعه، كيبغيوش يمشيو للقهاوي حيت القهاوي كيطلعوا في الراس، ولكن الطبيعه واخا تمشي لها كل نهار ما غاديش تطلع لك في راسك. المهم هذا هو النهار ديالنا ولا نص نهار ديالنا، وبسلامه عليكم ونتلاقاو فيديو جديد.